الاسم عائشة حموشي، طالبة بالكلية متعددة التخصصات بورزازات. ازددت سنة 1988 26 فبراير بفمزقيط إقليم طاطا. الدراسة ديالي درست الابتدائي في السنة الأولى ابتدائي في فمزقيط في البلاصة في المسقط الرأس ديالي، ولكن بحكم المهنة ديال الوالد كيعمل جندي تحول لبومالندات، وتما قريت الابتدائي، تممت الدراسة ديال الابتدائية، من بعد الإعدادي وسنة أولى في الثانوي ولا الجدع مشترك علمي. بعد انتهاء هذه السنة نجحت الأولى بكالوريا، ولكن لأسباب شخصية ما كملتش الدراسة. ما غاديش نقولوا للأسف أو لحسن الحظ، ولكن لأسباب شخصية ما كملتش. بعد انقطاع دام 10 سنوات، خلال هذا 10 سنوات واحد 5 سنين منها دوزتها بالديار الإسبانية، بالضبط في إقليم مدينة برشلونة. تما مشيت لقيت الرغبة دائما ديال الدراسة ما عمرها فرقتني، ديما كنت كنبغي نقرا، المتعة ديالي كنلقاها وانا كنقرا. في ذاك الإقليم كنت ساكنة في واحد الفيلاج صغير، تما كنت كنمشي كنقرا الكتالانية مع الإسبانية الرسمية، هما جوج لغات، مما خول ليا أنني نفتح على ثقافات أخرى، وبالتالي الرغبة ديما الرجوع إلى مقاعد الدراسة هذاك هو الحلم بالنسبة ليا. ففي سنة 2014 تتاحت لي الفرصة أنني اجتزت الامتحان بكالوريا للأحرار هنايا بمدينة ورزازات، شعبة الأدب علوم إنسانية، يعني هذه 3 سنوات. بعد ما اجتزت الامتحان في ظروف كانت نوعا ما صعيبه شويه، ما كنتش كنراجع بزاف، ما كنتش كنعطي بزاف الوقت للدراسه ديالي، ولكن الحمد لله ومع ذلك توفقت وجبت معدل اللي هو متوسط. دخلت الكليه متعدده التخصصات، والحدث اللي ممكن نعاودوه هو ان الوالد ديالي هو اللي جاب الملف للاداره باش يقيدني. ملي جا لهنايا قالوا لي ودي راه الطالب هو اللي كيجي، راه ماشي اولياء الامور هما اللي كيجيو. ايفيكتيفمون العشيه ديال داك النهار جيت تقيدت. هنا كنلقاو الدعم الاسري، الوالد ديالي الاسم ديالو الحسين حموشي، اللي كنشكرو بزاف من هذا المنبر، مع الوالده ديالي حليمه بواس. هاد الناس والديا الاسره ديالي عاونوني في الاول وعاونوني اكثر في الاخر. وليت رجعت باش نحقق الحلم ديالي، يعني انني نرجع نقرا. كنت فرحانه بزاف بالكليه، لان ملي كنت كنقرا في الاولى ابتدائي تما عرفنا بان واحد الكليه كتبنى في مدينه ورزازات، وكنا كنتسناو باش البنات ديال الجنوب الشرقي يقراو، انه تكون عندنا كليه حتى حنايا باش ما نضطروش نمشيو مراكش واكادير وهذا. بديت الدراسة في شعبة اللغات الأجنبية المطبقة تجارة وتواصل. قرينا مجموعة من الوحدات، كاين عندنا 3 ديال اللغات الأجنبية اللي هي الإسبانية والإنجليزية والفرنسية، بالإضافة إلى المواد ديال التواصل اللي هي الكوميونيكاسيون، والمواد ديال التجارة اللي فيها داخل فيها مواد ديال الاقتصاد من الكونتابيليتي المانجمنت، مجموعة من الوحدات اللي استفدنا بزاف. وبعد انتهاء السنتين ديالي في الكلية جاء واحد لو بروغرام ديشونج بين جامعة ابن زهر بأكادير وجامعة بفرنسا سميتها جامعة نيس صوفيا أنتيبوليس. داروا سنا واحد الاتفاقية انه غادي يكونوا دي زيشونج اونتر لونيفرسيتي ديال ابن زهر مع لا فاكولتي تمايا في لا فاكولتي في نيس. وكنت من المحظوظين لانني نمشي. كنا 7 ديال الناس، من ورزازات فقط انا الوحيده، كانوا من تارودانت 2 بنات، ومن اكادير 4 ديال الناس فيهم 2 بنات و2 ولاد. مشينا ب7 الناس، مشينا باش ندوزو ان سيمستر تما نقراو فيه. غادي نرجع شويه للبريباراسيون باش نمشي، يعني الدعم ديال السيد العميد
وقف معايا في الوراق في كل شيء من كل حاجه، بحكم انه حتى هو كان كمل الدراسه ديالو بفرنسا، يعني ما بخلش ما بخل حتى معلومه. كلشي كان يعني الفكره ديال اوروبا ديجا كنت تما، ولكن باش تمشي للجامعه كيبقى ديما شي حاجه اللي هي مختلفه. مشيت تعرفنا على ناس جداد، ثقافات اخرى، كتلقى لا كلاس ديال لي لونغ في نيس هي مجموعه من الجنسيات، يعني جنسيات مختلفه، ناس جايين من الصين، من هكا تلقى المحجبه، كتلقى اللي المهم كاينين جنسيات مختلفه. كاين واحد الحوار قريت تما الحمد لله، ما لقيتش صعوبات بزاف، من اللي خلاني انني نعرف بان الكليه ديالي اللي كننتمي ليها كليه ديال ورزازات، ان عندنا الحمد لله عندنا اساتذه اللي هما يقراونا. يعني مشيت عندي باجاج في دماغي، والحمد لله ملي انتهيت من الدراسه تما بنيس رجعت للورزازات. من بعد جاو النقاط ديالي كانوا كلهم نقاط مزيانين، وتمكنت انني نفاليدي السمستر اللي هو الوحده الخامسه. هذا السمستر اللي داز اللي هو الوحده الاخيره في هاد الثلاث سنوات باش نشد لا ليسانس ديالي. قمنا بنشاط اللي هو الدوره الخامسه اللي تشجير بالكليه، خدمنا فيها ب 44 شخص. تنظيم حدث ليس بالشيء السهل، اللي زاد علمني، وكنتمنى انني نزيد نتعلم اكثر، نتمنى انني ندير ماستر ان شاء الله، ندير دكتوراه علاش لا. يعني كنتمنى لكاع الفتيات ديال الجنوب الشرقي يكملوا الدراسه ديالهم، نوصلوا ان شاء الله نكونوا مفخره للمنطقه. J'ai eu l'occasion de connaître Madame Aïcha Hamouchi pendant la phase de sélection des étudiants qui devaient partir en France, à Nice, dans le cadre de la coopération bilatérale académique entre l'université Ibn Zor et l'université Sophia Antipolis à Nice en France. Ils devaient donc passer un stage de 5 mois à la faculté des lettres, arts et sciences humaines. Pendant cette phase, la phase de sélection, on devait justement procéder à une sélection parmi tant des étudiants, les étudiants qui sont bien classés au niveau de la filière langue étrangère appliquée. Donc elle a été classée première pour partir justement en France, et c'est là où j'ai pu justement apprécier, commencer justement à apprécier les qualités de compétences, de rigueur, mais aussi ces qualités humaines qui lui ont permis justement pendant les 5 mois qu'elle a passé en France de réussir, ce qui n'est pas évident quand on change comme ça d'université. De réussir son cursus et d'avoir l'équivalence ici à Ouarzazate. Et donc à son arrivée, nous l'avons chargé, voyant que son dynamisme et la façon avec laquelle il a passé ce stage-là, et aussi comment il a réussi à nouer un lien indéfectible avec le cadre enseignant au niveau de la faculté des lettres, arts et sciences humaines à Nice, et nous l'avons donc chargé de coordonner un groupe ici qui était chargé pendant cette année à la faculté, dans le cadre du module ingénierie et management culturel, de coordonner donc l'action, l'édition, la 8e édition des plantations d'arbres à la faculté. Et pendant 2 mois, là aussi, elle a coordonné d'une façon admirable, et ça se faisait chaque semaine, tous les samedis. Donc les étudiants étaient là, entre 30 et 45 étudiants, et les a menés avec ses qualités humaines, avec la patience
avec sa patience, avec sa façon de gérer. Donc il les a aidés. Le résultat, on l'a vu tous, une belle faculté, une plantation qui a bien réussi cette année, qui a donné cette image extraordinaire de verdure pendant cette édition. Je la félicite parce qu'elle a réussi donc à être majeure de sa promotion, non seulement majeure de sa promotion, mais aussi majeure de la faculté, puisqu'elle a obtenu la meilleure moyenne au sein de l'établissement. Et je la félicite et je lui souhaite bon courage et bonne continuation. Et je suis convaincu que de par les qualités, de par ses compétences, de par tout ce qu'il a appris pendant les 3 ans qu'il a passé ici à la faculté, je suis sûr qu'elle va poursuivre sans difficulté, que ce soit en master ou je l'espère bien en doctorat pour Inch'Allah. Et merci. كنوجه واحد الرسالة لأي شخص اللي هو يعني انقطع على الدراسة وكيتمنى أنه يرجع، يعرف بأن الأمل ديما كاين. ما عمرنا نتخلاو، لأن الأمل باش حنا عايشين، تخلاوش على الأمل. وأي واحد باغي يكمل يقدر يتحدى الظروف ديالو مهما كانت ويوصل الهدف اللي هو راسم في حياته. وبالنسبة لأي طالب كنقول لأي طالب باغي ينجح في الحياة الدراسية ديالو، ماشي شي حاجة اللي هي صعيبة ولا معادلة ليس لها حل. الحل الوحيد ديال باش أنك تحصل على نتائج اللي هي مرضية في الدراسة ديالك هي العمل الجاد والعمل الجاد والعمل الجاد. هذا هو سر النجاح إلا كان ممكن نقول. من هذا المنبر كنشكر الإعلام المحلي خاصة صدى FM، الإعلام اللي كيسلط الضوء على الأحداث اللي كترى في مدينة ورزازات بالخصوص، وكيتيح الفرصة أتاح لي الفرصة أنا خصوصا يعني باش نتقاسم ونتشارك معكم التجربة البسيطة ديالي اللي كنتمنى تفيد شحال من واحد وتكون وتبعث الأمل. هذا هو المهم.